كم مرة حسيتوا حالكوا تايهين خايفين حاسين إنه كل اللي بتعملوه بدون فايدة؟ بتسمعوا قصص كتيرة عن ناس ربنا فرجها عليهم بالاستغفار، وإنتوا مثل ما إنتوا ما في إشي جديد في حياتكم، تايهين حيرانين والشيطان بيلعب في راسكوا رايح جاي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. استغفر الله العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله. كيفكم أخواتي؟ إن شاء الله كلكم تكونوا بخير وبأحسن حال. بديتوا رحلة الاستغفار وربنا أعانكم وسبتوا الذنوب، تقربتم إلى الله أكثر، كلها أمور ممتازة، وأنا أشد على أيديكم والله يعينكم ويعيننا جميعا، اللهم أمين. بس في لحظات هيك بتحسوا حالكم إنكم ضعاف، بتحسوا بالضعف، بتحسوا باليأس، بتحسوا حالكم تعبانين، والشيطان بيلعب في راسكم وبيوسوس إلكم ترجعوا زي أول وتسيبوا طريق الاستغفار. والله بتصير، وهذا إشي طبيعي جدا. هو الشيطان شو شغلته؟ شو بيعمل بالضبط؟ الشيطان ووسوسته أصعب إشي ممكن تواجهوه في رحلة الاستغفار. هو العدو اللي دائما جالس إلكم بالمرصاد، هو العدو اللي ما بيزهق وما بمل، وهو اللي بيستنى أي ثغرة صغيرة عشان يفوت إلها إلكم ويتعب نفسيتكم ويشغل فكركم ويبعدكم عن الذكر وعن الاستغفار. طالما إحنا متفقين إنه الشيطان عدو، فطبيعي جدا يكون ما بده الخير إلنا، ما بده إيانا نمشي في طريق الاستغفار، ما بده ربنا يحبنا، لأنه يا جماعة والله من أحبه الله هداه إلى الاستغفار وإلى طريق الذكر. ما دام عدو بده إيانا نبعد عن طريق الهداية. اعرفوا إنه الشيطان رح يدخل إلكم من أبواب الضعف والشك، مش رح يجي يحكي إلكم سيبوا الاستغفار أو سيبوا قراءة سورة البقرة أو بكفي دعاء ما تغير إشي في حياتكم. إذا مثلا بتستغفروا كتير بنية الرزق وتأخر الرزق عليكم، بفوت إلكم من هذا الجانب، يعني بصير يوسوس إلكم إيش الفايدة بتستغفر وربنا ما رزقك. إذا الدعاء ما بيتحقق بفوت إلكم من هذا الجانب كمان، بصير يوسوس في رزقكم، يعني زمان إلك بتدعي وزمان إلك بتقولي يا رب وربنا ما استجاب إلك، شو الفائدة؟ كل اللي بتعمليه على الفاضي. إذا أموركم بتتعطل بدل ما بتنحل، برضو بفوت إلكم من هذا الجانب. وهيك الثغرات كتيرة، وقيس عليها أشياء كتيرة كمان في حياتنا. إذا أنتوا فتحتوا على أنفسكم فتحة من هذا الجانب وشكيتوا مجرد شك في وعود الله، الشيطان راح يستغل هذا الموضوع وراح يزيد الشك عندكم، راح يوسوس إلكم وراح يدخل إلكم من الباب اللي بحس إنكم ضعفتوا عنده. راح ينسيكم كل النعم وكل الخيرات اللي انتوا عايشين فيها، وراح تصيروا تركزوا بس على هذا الاشي اللي ناقص في حياتكم، هذا الاشي اللي انتوا بتسعوا له ومش قادرين توصلوا له. يعني كأنه ما في أي نعم أبدا في حياتنا. راح تنسوا كل الخير اللي انتوا فيه، راح تنسي مثلا إنه أنت عندك زوج وعندك أولاد وعندك مثلا وظيفة، وراح تركزي بس على هذا المشكلة اللي انت عايشة فيها، وقيسة عليها أمور تانية كتير. إذا بدينا نشك في عطاء الله رح نترك الثناء ورح نترك الحمد، وشوي شوي رح نصير نركز على الحاجة الناقصة في حياتنا ورح نبتعد عن طريق الله. وهذا بالضبط اللي بده إياه الشيطان. الخوف بيخلي الإنسان ضعيف، والشك بيحول الإنسان إلى شخص مهزوز. اليأس بيدفع الإنسان إلى الاستسلام، يعني بيكون عندك همة قوية وبكون عندك همة قوية وبتواجه الدنيا وبتبدأ في طريق الاستغفار وفي طريق الذكر وفي طريق قراءة القرآن والتقرب إلى الله. ولكن ممكن وسوسة الشيطان إذا كنت أنت ضعيف وإذا أنت كنت ضعيفة يخليك تبعد عن هذا الطريق. هذا بالضبط اللي بده إياه الشيطان. فما تخلي عندكم خوف ولا شك ولا يأس في عطاء الله. أغلقوا على أنفسكم كل هذه الأبواب، ولا تسمحوا للشيطان بتضخيم هذه الأفكار في رؤوسكم. كتير ناس وللأسف بتبدأ في رحلة الاستغفار، ولما بيطول الفرج شوي عليهم بيرجعوا زي أول. هدول للأسف ناس عندهم شك وفي عندهم عدم يقين في فرج الله.
الله كريم ولا يجرب. إحنا ما بنستغفر عشان ربنا يعطينا بس، أو ما بنتقرب إلى الله عشان في حاجة في أنفسنا، حاجة معينة بدنا إياها. إحنا ما بنجرب الاستغفار كحل زي أي حلول دنيوية ثانية جربناها. هو الموضوع صار تجربة علمية مثلا؟ لا والله والعياذ بالله. هي مش مسألة علمية أو تجربة دنيوية، يعني ما بدنا نقول 1+1=2. إحنا ما بنتعامل مع رب العالمين بهذا المنطلق والعياذ بالله. الله كريم يعلم ما في القلوب ويعلم النوايا التي في الصدور، والله مطلع على ما تخفيه الأنفس. الله يعلم من يجاهد بحق للتخلص من الذنوب ومن يتركها مؤقتا لحاجة في نفسه. لما نبدأ رحلة الاستغفار يضعنا الله في امتحان كبير، وقد يتأخر الفرج علينا. إذا ثبتتم على الطريق السليم والله أن وعود الله سوف تتحقق كلها، وإذا سمحتم للشك والخوف واليأس أن يدخل إلى نفوسكم والله فاتكم الخير الكثير. الاستغفار هذا سلاح لمواجهة كل هموم الدنيا. الاستغفار علاج للقلوب المتعبة، ورحمة الله واسعة يا قوم، رحمة الله عظيمة وأوسع من أي ذنوب ومن أي مشاكل ومن أي هموم. أنت بالاستغفار والاستمرار عليه هي التقوى على الشيطان، تقوى على نفسك الأمارة بالسوء، تقوى على كل هموم الدنيا وعلى كل مشاكلها. حافظوا على أذكار الصباح والمساء. ونصيحتي لكم لا تيأسوا، وضعوا يقينكم بالله واجعلوه عاليا. لا تجعلوا اليأس يدخل إلى قلوبكم، فإن مع العسر يسرا، والله أنه رب كريم معطاء، ولا ينقص من ملكه أي شيء إذا أعطانا، لكنها مسألة وقت وامتحان وتمحيص للقلوب الضعيفة.